جاي بها جليلة. جاي أقول لك كلام لازم أقوله. كلام اللي بينا خلص، مبقاش فيه بينا اللي نتكلم عليه ولا فيه. انت بالنسبة لي امبارح مضتي ودفنتك وخدت عزاك كمان. حقك تقولك ده، حقك تقول أكتر كمان. كيف ما حق أحمى عيالي، عيالي اللي لو كنت اخترتك كان عساف انتقم مني فيهم، كان حصرني عليهم أنا وإنت بقية عمرنا. وما تقوليش إنك كنت هتحميهم، أبوك اتقتل وكان أقوى منك، وأبوي اتقتل وكان أقوى مني، وأبو عساف اتقتل وكان أقوى منه. فلما بيجي الموت محدش بيعرف يحمي حد. مش هقدر ألاقي حد جاي يقولي عساف قتل عيالك. أنا لا خنتك ولا بعتك ولا كدبت عليك. أنا قلت لك إني هختار سليم وحمزة، وده اللي أنا عملته. إياك تفتكر إن عيشتك هينة أو إنك مش غالي. اللي تعشرك وما تحبكش يبقى طبعها البطر. بس أبقى بكدب عليك لو قلت لك إني بحبك أو بحب نفسي قد عيالي. ومش أنا بس، جليلة لا، ده يوم خلقها ربنا. جيت عشان أقول لك سامحني، سامحني إني صغرتك، سامحني إني وجعت لك قلبك، سامحني إني ما عرفتش أختارك. عايز الحاج، أنا مصدق كل كلامك، مصدق كل كلمة قلتيها، كل كلمة طلعت من خشمك، عشان انت كمان مصدقة كل كلمة قلتيها، عشانك دي طلعت بصدق. وهو ده عيب طبع ابن آدم، ربنا خلقه ما بيدص على روحه، ولو نفسه تعبت منه يوجد جوال يريحها ويحسسها انها مش غلط. انت خليتي نفسك تصدق ان دي الحقيقة عشان تهرب من اللوم. مش لوم الغير ليك، لا، لومك لنفسك يا جليلة. خليتي نفسك تصدق انك اخترت عساف الغريب خوف على عيالك. فتشي جوا قلبك، بدي يدك لاخره وفتشي زين، انت تعرف ان الحقيقة لا، الحقيقة ان اخترتي اللي كفت وطبت في ميزان قلبك. انت ما اخترتيش عساف الغريب عشان عيالك، لا لا، اخترت عساف الغريب عشان عساف الغريب. انت اخترتي عساف الغريب يوم ما اتكسرت منك المراية. بس كبرتي وما قدرتيش تكملي في مكبرتك، قلبك هزمك، قدر عليكي خلاكي تدوسي على كل حاجة، دوست على كل قريب وخالي، دوست على حبك وصانك وشالك في عينه واتمنى لك الرضا. بس يلا معلش، مصيبة بنت عمي. نصيب. نجوم رمضان معاك على واتشت، اشترك وما تخليش حاجة تفوتك.